بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نواصل دائما في الوحدة الثالثة الظواهر الكهربائية، الدرس الأول دراسة ثنائي القطب أرسل. تطرقنا في الحصة السابقة إلى العلاقة بين شدة التيار وشحنة المكثفة، إذا دائما فيما يتعلق بخصائص المكثفة. إذا نواصل ثانيا الآن أو ثالثا العلاقة بين العلاقة بين شحنة المكثفة نرمز لها بالرمز Q والتوتر الكهربائي بين طرفيها، ونرمز له بالرمز UC. إذن اليوم سوف نتطرق إلى العلاقة بين شحنة المكثفة Q والتوتر الكهربائي بين طرفيها UC. لهذا الغرض نستعين ببرنامج محاكاة ونحقق الدارة الكهربائية الآتية. الدارة الكهربائية الموضحة في الشكل إذا تتكون من مولد تيار ثابت. إذا تتكون هذه الدارة من مولد تيار ثابت، قاطعة، مكثفة، ناقل أومي، وجهاز قياس شدة التيار الذي تطرقنا له سابقا وهو جهاز الأمبيرمتر، ويربط على التسلسل في الدارة الكهربائية. الآن للوصول إلى الهدف وإيجاد العلاقة بين شحنة المكثفة Q والتوتر الكهربائي بين طرفيها UC، إذا يجب أن نستعمل هذا النوع من المولدات والذي يتمثل في مولد تيار ثابت، أي نقوم بشحن المكثفة بهذا المولد ونقيس مقدارين، وهما التوتر بين طرفي المكثفة UC، ونستعمل لهذا الغرض جهاز الفولتمتر، ونقيس الزمن T وهو زمن شحن المكثفة، ولقياس الزمن T نستعمل الكرونومتر. أو كبديل على هذين الجهازين أي جهاز الفولتمتر والكرونومتر نستطيع أن نستعين براسم اهتزاز مهبطي مزود بذاكرة ويوصل على التفرع بين طرفي المكثفة، ووظيفته هو قياس فرق الكمون بين طرفي المكثفة أو التوتر UC بدلالة الزمن T. إذا لدينا طريقتين لإجراء القياس، إما نستعين بالفولتمتر ونقيس به التوتر UC، والكرونومتر نقيس به مدة زمن شحن المكثفة، أو كبديل على هذين الجهازين إذا نستعين براسم اهتزاز مهبطي والذي سوف نتطرق له في الدرس القادم إن شاء الله. إذا راسم الاهتزاز المهبطي سوف يوضح لنا في الشاشة بيان يمثل التوتر UC بين طرفي المكثفة بدلالة الزمن T، ومن خلال شاشة رسم الاهتزاز نأخذ القياسات ثم نقوم بإجراء الحساب ورسم البيان والوصول إلى العلاقة. صح؟ إذا الآن نقوم بإجراء القياسات. إذا إجراء القياسات نلاحظ هنا إذا نقوم بقياس التوتر UC بين طرفي المكثفة بدلالة الزمن. إذا كما نلاحظ في البيان التوتر UC يزداد بمرور الزمن، ونلاحظ شكل الدالة أنها دالة خطية. إذا هذا فيما يخص إجراء القياسات. إذا هذا ما نلاحظه على شاشة راسم الاهتزاز المهبطي. إذا نلاحظ أن التوتر بين طرفي المكثفة بمجرد غلق القاطعة، إذا التوتر بين طرفي المكثفة يتغير بدلالة الزمن على شكل دالة خطية، وراسم الاهتزاز الذي نستعمله لهذا الغرض هو راسم اهتزاز مهبطي مزود بذاكرة. من خلال هذا البيان الملاحظ على الشاشة سوف نأخذ القيم الآتية. إذا في كل مرة نأخذ قيمة الزمن وما يقابلها من توتر EC ونقوم بملء الجدول الآتي. إذا كما نلاحظ نقوم بملء الجدول الآتي. إذا لدينا في هذا الجدول إذا التوتر EC، زمن الشحن بالثانية،
ثم فيما بعد نقوم بحساب شحنة المكثفة، لأن شحنة المكثفة مقدار غير قابل للقياس، إذا نقوم بحسابه. إذا نملأ الجدول انطلاقا من البيان الذي نلاحظه على شاشة راسم الاهتزاز المهبطي. مثلا نأخذ القيمة الأولى أو النقطة الأولى، مثلا نأخذ هذه النقطة، مثلا هذه النقطة. إذا هنا الزمن 2 ويقابلها، إذا عند قراءة شاشة راسم الاهتزاز نلاحظ أن التوتر إليسي يساوي 2. إذا من أجل زمن شحن 2 يكون التوتر بين طرفي المكثفة 2. مثلا زمن الشحن 4، لو نقوم بالإسقاط إذا نجد أن التوتر بين طرفي المكثفة 4. إذا زمن الشحن 4 ثواني، إذا التوتر إيسي 4 فولت. ثم مثلا 6 ثواني بالإسقاط، نلاحظ أن التوتر بين طرفي المكثفة إذا 6 ثواني، نلاحظ أن التوتر بين طرفي المكثفة 6 فولت. القيمة الأخيرة، نأخذ قيمة أخيرة. إذا من أجل زمن شحن مدته 8 ثواني بالإسقاط نجد أن التوتر بين طرفي المكثفة، إذا زمن الشحن 8 ثواني، نلاحظ أن التوتر بين طرفي المكثفة إليسي يساوي 8 فولت. أما الخانة الأخيرة والتي تتمثل في شحنة المكثفة كي، وهنا مضروبة في 10 أس ناقص 4 بالكولوم. إذا كي 10 أس ناقص 4 كولوم. ما هي العلاقة التي يتم من خلالها حساب شحنة المكثفة كي؟ في الدرس السابق قلنا عندما نقوم بشحن المكثفة بمولد تيار ثابت، العلاقة بين شحنة المكثفة كي وشدة التيار E، إذا كي تساوي E في T. إذا شدة التيار كي تساوي E في T. ولو نرجع للدارة السابقة، إذا لم نلاحظ جهاز الأمبيرمتر، إذا جهاز الأمبيرمتر سوف يقيس لنا شدة تيار ثابتة. إذا نعيد تشغيل الدارة ونلاحظ أن جهاز الأمبيرمتر يقيس لنا شدة تيار ثابتة. نقرأ القيمة نتاع شدة التيار. إذا شدة تيار ثابتة إذا تقدر ب 100 ميكرو أمبير، إذا تقدر ب 100 ميكرو أمبير. إذا شدة تيار ثابتة تقدر ب 100 ميكرو أمبير. إذا شدة تيار ثابتة تقدر ب 100 ميكرو أمبير. إذا نعيد تسجيل القيم. إذا لدينا 2 4 6 8 8. إذا قلنا لحساب شحنة المكثفة كي نطبق العلاقة الآتية. إذا كي تساوي شدة التيار إي في الزمن، وبما أن شدة التيار من جهاز الأمبيرمتر 100 ميكرو أمبير، أي 100 في 10 أس ناقص 6 مضروبة في تي، و100 في 10 قوة ناقص 6 تساوي 10 أس ناقص 4 في الزمن الشحن تي. إذا هذا كيفية حساب شحنة المكثفة. إذا بتطبيق العلاقة نملأ الخانة الأخيرة. إذا 2 ثانية مضروبة في 10 أس ناقص 4، إذا نتحصل على شحنة مكثفة 2 في 10 أس ناقص 4 كولوم. إذا شحنة المكثفة كي. من أجل زمن شحن 4 ثواني مضروب في 10 أس ناقص 4، إذا نتحصل على 4 في 10 أس ناقص 4 كولوم. من أجل زمن شحن 6 ثواني بالعلاقة نجد 6 في 10 أس ناقص 4 كولوم. من أجل زمن شحن 8 ثواني نطبق العلاقة نجد 8 في 10 أس ناقص 4 كولوم. من خلال هذه القياسات نقوم برسم البيان الآتي. البيان الذي نقوم برسمه هو أن محور التراتيب يتمثل في شحنة المكثفة كي 10 أس ناقص 4 كولوم، بدلالة التوتر بين طرفي المكثفة إليسي بوحدة الفولت. إذا نسجل النقاط. إذا النقطة الأولى إحداثيتها 2 فولت، و2 في 10 أس ناقص 4 كولوم. إذا أخذنا سلم الرسم 1 وفي محور الفواصل 1 فولت، إذا 2 في 10 أس ناقص 4 كولوم، 1 2 في 10 أس ناقص 4 كولوم يقابلها 2 فولت، إذا 1 2 فولت. إذا النقطة الأولى هي هذه.
النقطة الثانية 4 في 10 أس ناقص 4 كولوم يقابلها التوتر 4 فولت. إذا 1 2 3 4. إذا 4 في 10 أس ناقص 4 كولوم يقابلها 1 2 3 4. إذا بالإسقاط نحدد النقطة. إذا هذه النقطة الثانية. النقطة الثالثة 6 في 10 أس ناقص 4 كولوم. إذا 1 2 3 4 5 6. إذا 6 في 10 أس ناقص 4 كولوم. إذا 1 2 3 4. إذا 5 6 فولت. ونحدد النقطة هذا الشكل، ونستطيع تحديد النقطة الثالثة. ثم نصل بين النقاط نجد أن البيان عبارة عن خط مستقيم يمر بالمبدأ، أي دالة خطية. إذا هذا بالنسبة لي البيان شحنة المكثفة Q بدلالة توتر بين طرفي المكثفة EC. إذا تحليل لهذا البيان نقول أن البيان البيان عبارة عن دالة خطية معادلتها من الشكل. إذا Q يساوي A U C، أي Y يساوي A X. إذا Q تمثل Y في الدالة، أما U C الذي يمثل محور الفواصل فهو يمثل X. إذا هذا البيان معادلته من الشكل Q تساوي A U C. A يمثل معامل توجيه البيان أو ميل الخط المستقيم. ونستطيع حساب قيمة A باختيار نقطتين. مثلا نختار النقطة هذه والنقطة هذه. إذا هذه النقطة إحداثياتها 4 في 10 أس ناقص 4، ومن هنا 4 فولت. هذه النقطة إحداثياتها مثلا 2، ومن هنا 2 فولت. إذا نقوم بحساب ترتيب النقطة الثانية. إذا 4 في 10 أس ناقص 4 ناقص ترتيب النقطة الأولى. إذا 2 في 10 أس ناقص 4 على فاصلة النقطة الثانية. إذا 4 ناقص فاصلة النقطة الأولى 2، ويساوي 2 في 10 أس ناقص 4 على 2. إذا نختزل 2 مع 2 نجد أن معامل توجيه هذا المستقيم هو 10 أس ناقص 4. إذا هذا معامل توجيه المستقيم. إذا معامل توجيه المستقيم يمثل مقدار. إذا A يمثل مقدار فيزيائي يسمى سعة المكثفة. رمزه هذا المقدار. إذا نرمز له بالرمز C أي capacity. إذا نرمز له بالرمز C. إذا معامل توجيه المستقيم الذي قمنا بحسابه، هذا المعامل يمثل مقدار فيزيائي. إذا A يمثل مقدار فيزيائي يسمى سعة المكثفة، ونرمز لهذا المقدار الذي تتميز به المكثفة بالرمز C. ومنه نجد أن Q شحنة المكثفة تساوي سعة المكثفة C في التوتر بين طرفيها إلى C. وبهذا نكون قد استخلصنا العلاقة بين شحنة المكثفة Q والتوتر الكهربائي بين طرفيها إلى C. إذا Q تساوي C في إلى C، حيث إلى C وحدته في الجملة الدولية الفولت، شحنة المكثفة وحدتها في الجملة الدولية الكولوم، وسعة المكثفة التي تطرقنا إليها سابقا إذا وحدتها في الجملة الدولية هي الفراد. إذا هذه العلاقة بين شحنة المكثفة Q والتوتر بين طرفيها إلى C. إذا هذا فيما يخص العلاقة بين شدة التيار وشحنة المكثفة، شحنة المكثفة والتوتر بين طرفين. إذا العلاقة Q تساوي C في إلى C. نتطرق الآن رابعا ربط المكثفات والفائدة منه. وربط المكثفات لدينا نوعين من الربط. إذا ألف على التسلسل.
ألف على التسلسل. إذن ما هي مميزات ربط المكثفات على التسلسل؟ مثلا في الشكل الآتي لدينا مجموعة من المكثفات مربوطة على التسلسل. مكثفة سعتها C1، المكثفة الثانية سعتها C2 إلى آخره. إذن إلى مكثفة سعتها C1. إذن مهما يكون عدد المكثفات الموصولة على التسلسل، وهذه المكثفات موصولة بين نقطتي A و B. إذن هذا نسميه ربط المكثفات على التسلسل. الآن ما هي مميزات المكثفة المكافئة له؟ ما هي مميزات المكثفة المكافئة له؟ أي عندما نستبدل هذه المكثفات المربوطة على التسلسل بمكثفة نسميها المكثفة المكافئة لهم، وتتميز بسعة نرمز لها بالرمز C إكيفالون. إذا ما معنى المكثفة المكافئة لهذه المكثفات؟ إذا عندما نقوم باستبدال هذه المكثفات بالمكثفة المكافئة لهم لا يحدث تغير في الدارة الكهربائية. إذا لا يحدث تغير في الدارة الكهربائية، أي أن هذه المكثفة سوف تقوم بعمل هذه المكثفات مع بعضها البعض. الآن السؤال: ما هي العلاقة بين سعة المكثفة المكافئة وسعة المكثفات المربوطة على التسلسل؟ إذا القانون هو كالآتي: 1 على C إكيفالون يساوي 1 على C1 زائد 1 على C2 زائد نقاط مهما كان عدد المكثفات زائد 1 على C1. إذا هذا القانون هو الذي نقوم من خلاله بحساب سعة المكثفة المكافئة لمكثفات مربوطة على التسلسل. من بين الفوائد في الربط على التسلسل هو أولا، إذا الفائدة الأولى في الربط على التسلسل الحصول على مكثفة تتحمل توتر كهربائي لا تتحمله كل مكثفة لوحدها. إذن هذا الهدف الأول من ربط المكثفات على التسلسل. الهدف الثاني الحصول على مكثفة سعتها أقل من المكثفات التي تكافئها أو التي إذا سعتها أقل من المكثفات المربوطة على التسلسل. إذا هذا هو الهدف من ربط المكثفات على التسلسل. إذا الربط الأول اللي هو على التسلسل، إذا هذا هو القانون الذي نستعمله لحساب سعة المكثفة المكافئة، وهذين هما الهدفين من ربط المكثفات على التسلسل. الآن النوع الثاني من الربط وهو ربط المكثفات. إذا ربط المكثفات على التفرع أو التوازي إذا ربط المكثفات على التفرع أو التوازي كما نلاحظ في الشكل الآتي. إذا ربط المكثفات على التفرع أو التوازي، إذا لدينا مجموعة من المكثفات مربوطة على التفرع أو التوازي. إذا مجموعة من المكثفات مربوطة على التفرع أو التوازي بين النقطتين A و B. نسمي هذه المكثفة سعتها C1 C2 إلى C1. إذا نستبدل هذه المكثفات بمكثفة نسميها المكثفة المكافئة لهذه المكثفات المربوطة على التفرع أو التوازي، وتتميز بسعة
نرمز لها بالرمز سي إيكيفالون. والآن ما هي العلاقة بين سعة المكثفة المكافئة وسعة المكثفات المربوطة على التوازي؟ إذا نطبق القانون الآتي. إذا سي إيكيفالون تساوي سعة المكثفة الأولى زائد سعة المكثفة الثانية زائد إلى سعة المكثفة أن. والهدف من الربط المكثفات على التفرع أو التوازي أولا الحصول على مكثفة سعتها أكبر من سعة المكثفات المربوطة على التفرع أو التوازي. وكذا من بين الفوائد في الربط على التفرع أو التوازي هو أن المكثفة المكافئة تتحمل شدة تيار لا تتحمله كل مكثفة على حدة، وكذلك هذه المكثفة المكافئة سوف تكثف شحنة تكون أكبر من الشحنة التي تكثفها كل مكثفة على حدة. إذن هذا بالنسبة إلى ما في كل ما يتعلق بالمكثفة. إذا تطرقنا في هذا الجزء الأول من هذا الدرس إلى كل ما يتعلق بالمكثفة. إذا أولا تعريف المكثفة، ثانيا ما هي شحنة المكثفة وشحنة لبوسيها والعلاقة بينهما، ثالثا ما هي العلاقة بين شدة التيار الكهربائي المار في الدارة وشحنة المكثفة، وكما تطرقنا اليوم إلى العلاقة بين شحنة المكثفة والتوتر بين طرفيها، وأخيرا ربط المكثفات أولا على التسلسل القانون والفائدة من هذا الربط على التفرع أو التوازي القانون والفائدة من هذا الربط. وسوف نكمل هذا الدرس في الحصة القادمة.